السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نتكلموا على لي ديفيزور دو طونسيون. لي ديفيزور دو طونسيون هي واحد لا ميثود اللي كتاكسيليري لينا الكالكول، وكنستعملوها دائما ملي تيكون عندنا لو جينيراتور اون سيري افيك لي شارج. ميمكنش نستعملوها الا في هذه الحاله الا كان عندنا ان سيركوي سيري. نبداو باول اكزامبل ديال ان بون ديفيزور دو طونسيون اللي كيتكون لينا من ان جينيراتور V1 ou deux résistances R1 ou R2. La tension VA هي la tension اللي بغينا نكالكوليو، اللي هي la tension au borne ديال la résistance R2. بالنسبه لهاد ليكزامبل عندنا la tension d'entrée هي V1 et la tension de sortie هي VA. Donc pour calculer la tension VA كناخدو la résistance ديال la tension VA اللي هي R2 وكنقسموها على لا سوم ديال لي ريزيستانس كاملين اللي عندنا في السيركوي. بالنسبه لنا هنا عندنا دو ريزيستانس، دونك كناخذوا R2 وكنقسموها على لا سوم ديال R1 بلس R2. من بعد كنضربوا كلشي في لا طونسيون دونطري في V1 سكيفي غتكون عندنا VA égal R2 sur R1 plus R2 fois V1. La même chose اللي بغينا نكالكول لا طونسيون او بورن ديال لا ريزيستانس R1 غتكون عندنا هي R1 sur لا سوم ديال لي ريزيستانس كيف ما قلنا اللي هي R1 plus R2 وغادي نملتيبليو كلشي فوا V1. ندوزو دابا لو دوزيام اكزامبل اللي كيتكون لينا من ان جينيراتور دو طونسيون V1 اون سيري افيك 3 ريزيستانس R1 R2 et R3. وفي هاد ليكزامبل on veut calculer la tension au borne de la résistance R3 اللي هي la tension de sortie VA. Donc كيف ما قلنا قبل la tension VA اللي هي la tension au borne de la résistance R3 غتكون هي R3 sur la somme des 3 résistances R1 R2 et R3 ومن بعد كنملتيبليو فوا la tension d'entrée اللي هي V1. Donc VA égale à V1 fois R3 sur R1 plus R2 plus R3. كيف ما شفنا قبل لا ميثود ديال ديفيزور دو طونسيون كتابليكا توجور الا كان عندنا ان سيركوي سيري. بالنسبه لنا في هذا ليكزامبل عندنا لو جينيراتور دو طونسيون V1 اون سيري افيك R1 ولكن المشكل هو انه عندنا دو ريزيستانس باراليل R2 et R3. دونك لا سوليوشن هي اننا غادا نسامبليفيو لو سيركوي بالكالكول ديال لا ريزيستانس ايكيفالونت ديال R2 و R3. عندنا دو ريزيستانس باراليل، دونك لا فورمول غتكون هي R2 fois R3 divisé par R2 plus R3. دونك السيركل غادي يولي عندنا هو لو جينيراتور دو طونسيون V1 en série avec R1 en série avec R2 fois R3 sur R2 plus R3. دونك إلا بغينا نكالكوليو VA غتساوي لينا V1 اللي هي لا طونسيون دونطري فوا يعني ابري لا سامبليفيكاسيون غادي نلقاوها هي V1 فوا R2 فوا R3 sur R1 فوا R2 plus R1 فوا R3 plus R2 فوا R3. Donc pour récapituler, les diviseurs de tension كيتابليكاو toujours إلا كان عندنا un circuit série. Sinon بحال ليكزامبل الاخر اللي شفنا دابا الا كان عندنا سيركوي ماشي سامبل ديزون كومبليكي كنسامبليفيو دو تيل سورت الا كانوا عندنا دي ريزيستانس اون باراليل غادي نكالكوليو ار ايكيفالون ديالهم. كان عندنا ايطوال تريونغل كنكالكوليو لا ريزيستانس ايكيفالونت. من بعد غادي يمكن لينا نابليكيو لا لوا ديال ديفيزور دو طونسيون.